بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسنا في الدرس السابق يا ثالث عن المجموعات وتصنيف الحيوانات إلى مجموعات حسب صفاتها المشتركة، وتحدثنا أيضا أن جميع هذه الحيوانات لها عمود فقري أي فقارية. وتحدثنا أيضا يا ثالث عن الثدييات، وهي حيوانات ترضع صغارها وتتكاثر بالولادة ويغطي جسمها صوف وشعر ووبر. وتحدثنا عن البرمائيات وعن الزواحف وهكذا. اليوم سنتحدث عن مجموعة جميلة خلابة نتمنى أو نستمتع في المشاهدة والنظر إليها، وهي مجموعة الطيور. بداية يا ثالث كلمة الطيور هي يا ثالث كلمة الطيور يا ثالث هي تدل على جمع تكسير يا ثالث، تدل على جمع تكسير. ماشي. افتخر الطاووس يوما مخاطبا الطيور: أنا أجملكم، فجسمي يغطيه ريش مختلف الألوان. قالت الببغاء: وأنا لدي ريش جميل. قالت الحمامة: لا تتفاخروا يا أصدقائي، فكلنا طيور جميلة وبيننا صفات مشتركة. نحن سنتحدث الآن يا ثالث عن هذه الصفات المشتركة. طيب يا ثالث، بداية إحنا كبشر عاديين بنشوف الطيور وبنشوف يا ثالث إنها تتكاثر بالبيض، ودليل على تكاثرها بالبيض يا ثالث إنه إحنا نتغذى على البيض التي تنتجه الدجاجة. يغطي جسمها الريش، وسنتعرف الآن لماذا الريش هو الذي يغطي جسمها، ولها جناحين. لكن يا ثالث في صفة، كل الطيور نفس الشيء، لكن في صفة واحدة بينهم مش كلهم مشتركين فيها، إنه معظمهم يطير وبعضهم لا يطير. ولهم منقار، وهكذا سنتحدث عنه الآن. معناته يا ثالث أنا لماذا ضميت مجموعة من الطيور مع بعض ووضعتهم في مجموعة واحدة؟ لأن بينهم صفات مشتركة. وما راح ننسى دائما إنه جميع الحيوانات هي فقاريات، أي تمتلك عمودا فقري. يا ثالث تمام. عندي هون يا أصدقائي أسلوب نداء. الآن يا ثالث سنتعرف إلى بعض الطيور، مثل اللي ذكرناهم هون. ذكرنا الطاووس والحمامة، وذكرنا أيضا الببغاء، وذكرنا الحمامة. هاي أمثلة على الطيور. وعندي الصقر والنسر والنعامة وهكذا. لدي طيور كثيرة وجميلة، جميعها تتكاثر بالبيض، وجميعها يغطي جسمها الريش، وجميعها لديها منقار، وجميعها لديها أجنحة يا ثالث، وزوج من الأرجل. هيا نتابع مع بعض ونشوف من خلال الصور يا ثالث، صفات هذه الحيوانات، صفات هذه المجموعة من الحيوانات وهي الطيور. بداية في الصورة الأولى موضح لدينا أن جميعها تتكاثر بالبيض. تمام. حكينا الدليل على ذلك يا ثالث، رح أرفق لكم فيديو. الدليل على ذلك يا ثالث إنه إحنا بناكل البيض اللي بيطلعه الدجاجة وتنتج الدجاجة. طلعوا هون يا ثالث. نطلع عن جسم الصقر. أول شيء له جناحين اثنين مثل الطائرة، بتتذكروا درس الطائرة. وله ذيل، وله زوج من الأرجل، وله أيضا منقار حتى يستطيع التقاط الحبوب، لأنه إحنا بنعرف إنه الطيور يا ثالث تتغذى على الحبوب، ما بتتغذى لا على اللحوم ولا بتتغذى على الأسماك ولا شيء، تتغذى على الحبوب. طبعا الطيور المفترسة مثل النسر والصقر هي اللي بتاكل بعض الحيوانات اللي مثل الأسماك، يعني يا ثالث عشان هيك بكون منقارها حاد وكبير، وبكون لها كمان من جوا أنياب. تمام. معناته لها منقار وزوج من الأرجل وجناحين، وكمان صفة يا ثالث إنه يغطيها الريش
ومعظمها يا ثالث بطير، معظمها يطير. في جزء منها لا يطير رح نتحدث عنه الآن، في جزء من هذه الحيوانات لا يطير سنتحدث عنه. مين اللي ما بطير يا ثالث؟ طيور لا تطير، طيور لا تطير. تعالوا ناخذ بعض الأمثلة. أول شيء الدجاجة، الدجاجة كلها بنشوفها هي بتركض على الأرض لكنها لا تستطيع الطيران. وأيضا يا ثالث عندي البط والأوز برضه ما بيطير. عندي النعامة أيضا لا تطير، واللهم صل على محمد. يعني عندي مجموعة من الطيور لا تستطيع الطيران. أيضا الطاووس الذي تحدثنا عنه سابقا من قد يا ثالث ما الشعر اللي عليه، طبعا دائما لما يشبهوا الغرور والجمال بيشبهوه يا ثالث بالطاووس، ماشي. والطاووس كمان ما بيقدر يطير. وديروا بالكم انهم كلهم يغطي جسمهم الريش، لانه الريش خفيف يا ثالث، لانه الريش خفيف بيساعدهم على الطيران، يساعدهم على الطيران. تمام تمام الجميع. ننتقل يا ثالث سوا ونكمل درسنا. ماذا يغطي جسم الطائر في كل صورة؟ تحدثنا أن جميعها يغطيها الريش لخفة وزنه، الريش لأنه خفيف الوزن بيساعدها على الطيران. تخيلوا أن الطير يا ثالث، تخيلوا أن الطير يغطي جسمه صوف أو شعر أو وبر، أكيد ما راح يكون سهل الحركة والطيران. ما فائدة الجناحين للطيور؟ يساعدها على الطيران، يساعدها على الطيران. كيف تتكاثر الطيور بالبيض؟ تتكاثر الطيور بالبيض. يغطي جسمها الريش، تتكاثر بالبيض، لها جناحين، زوج من الأرجل وذيل ومنقار كما تحدثنا سابقا. معظمها لا يستطيع الطيران، وبعضها مثل الأمثلة اللي ذكرناها قبل قليل لا يستطيع الطيران. بعضها لا يستطيع الطيران مثل اللي حكينا عنهم يا ثالث، الطاووس والنعامة والدجاجة لا يستطيعون الطيران، والبط والإوز. تمام؟ يا ريت كل شيء بنكتبه، نوقف الفيديو ونكتب ونركز فيه تمام التمام. طبعا يا ثالث أجزاء الطيور كلها، كل الطيور لها نفس الأجزاء، كل الطيور لها نفس الأجزاء. بداية لها منقار، حكيت لكم لأنه معظمها يا ثالث تتغذى على الحبوب، ولها زوج من الأجنحة، زوج من الأجنحة، ولها ذيل يا ثالث، ولها زوج من الأرجل. تمام؟ أما الثدييات، أنا من الثدييات أستطيع الطيران وأنشط في الليل، وعندما أنام أتعلق برجلي ويكون رأسي إلى الأسفل، فمن أكون؟ في عندي نوع من الثدييات يا ثالث اللي هو كان سبب في دمار الدنيا حاليا وسبب في الأمراض. هو بيقدر يطير لكنه يا ثالث ليش سميناه ثدييات؟ هو يا ثالث يلد، يتكاثر بالولادة، طبعا هو يلد ويتكاثر بالولادة، بنشط في الليل ويتعلق برجليه، ودائما عنده حاسة البصر ضعيفة، عشان هيك بيعتمد على حاسة السمع أكثر. فمن يكون؟ إنه الخفاش يا ثالث الذي كان سببا في انتشار الوباء والداء. اللهم عافينا وإياكم، وركت جهودكم. هذا السؤال مهم جدا يا ثالث، ويعطيكم ألف ألف عافية. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.